شفتوا هذا الاخوان، ها جوطيه، سيروا نهار الاخوان، ها جوطيه اليوم شنو فيها الاخوان. تشوفوا معنا الاخوان، هذه هي جوطيه ديال سليمان الاخوان. كاين اللي كيجمع دابا، كاين موما. هذه هي الجوطيه ديال سليمان الاخوان. تحياتي جميع المتابعين ديالنا الاخوان. شنو كاين محمد؟ معنا اسم الحبيب مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم اللي بغى يداوي الكتيبة ديالو والقواره، الكسوة هنا، كلشي موجود بغى هنا. يداوي الكراجات والريدوات على حسب الله يرحم والدين صراط الزيت. الالعاب عاوتاني، الدعوة موجودة هنا الاخوان. هذا الطباشير هذا وهذه الباكيه هذه كيعرفوها عيالات ورجاله. هذه الباكيه هذه كيعرفوها عيالات ورجاله. وهذا ثاني والدرجة ثاني، وهذا ثاني من بركة من الله ديال الكريم والدرجة ثاني. الله اللي بغى يجربنا، الله يرحم والدين، الله اللي بغى يجربنا الباكيه ديال الزبال. إذا كان عندك الزبال ولا والله الدبان دابا ما كاينه غير الكيلو فرايح. عندي المادة تجيب الدبان، الله يرحم والدينا، 25 خطير. الدبان راه صالحه، واما الدبان هذه الدبانه خالية. مرحبا بكم. هذا عندي ما كندير الحاضرة اللي علم الغايب قراو جميع الحشرات المضرة، الحشرة الطائرة الله يحفظك، الحشرة الساحبة، الحشرات السامة الصباح، جميع الحشرات تمثل بسهولة. عبثي غريلو غريلو أدوى السلام عليكم. الجوطيه من السوق، الجوطيه الاخوان، ها الجوطيه. تحياتي مع المتابعين.